Bonjour tout le monde, les élèves de troisième année collégiale internationale, et merci de me rejoindre dans cette vidéo durant laquelle on va continuer à expliquer la leçon de l'immunité. Dans la vidéo précédente, nous avons expliqué la réponse immunitaire spécifique. وقلنا بأن هاد la réponse immunitaire spécifique فوقاش كتدخل ملي ما كتقدرش لا فاغوسيتوز تقضي على لي ميكروب. وقلنا بلي اي ميكروب لوكور ديالنا كيتسمى اونتيجين. دونك لي فاغوسيت ملي ما تيقدروش يقضيو على هاد لي ميكروب تدخل لو سيستيم امونيتير تيديبوزي اون ريبونس واحده اخرى كنسميناها لا ريبونس سبيسيفيك. وهاد لا ريبونس سبيسيفيك فيها جوج ديال لي تيب، اما لا ريبونس سبيسيفيك humorale ou là la réponse spécifique cellulaire. وشرحنا la réponse humorale. وقلنا هاد la réponse humorale يعني شكون اللي كيدخل هنا باش يقضي على لي ميكروب ولا لي زونتيجين هما لي زونتيكور. داكور. وقلنا بان chaque antigène شكون اللي كيقضي عليه un anticorps spécifique. Nous avons dit aussi que هاد l'immunité قلنا il est acquise, ça veut dire acquise مكتسبه. واخر حاجه وقفنا فيها هي قلنا غادي نشوفوا لي زيتاب دو لا ريبونس immunitaire à médiation humorale. خصنا نعرف بان لا ريبونس immunitaire humorale شكون اللي كيدخل فيها لي زونتيكور. دابا نشوفوا شكون اللي كيعطينا هاد لي زونتيكور. دونك هنا غادي نهضروا على لي زيتاب دو لا ريبونس humorale. داكور. Donc, vous avez le document. Il faut utiliser le document pour répondre aux questions suivantes. La première question, c'est analyser le document. Ça veut dire, on va voir les étapes de la réponse immunitaire et morale. Puis, on va déduire le nom des cellules productrices des anticorps. Je connais vraiment les cellules qui atteignent les anticorps اللي تيقضيو على l'antigène. قلنا l'antigène شكون هو واحد الجسم un corps اللي هو étranger على le corps ديالنا. Très bien. Vous avez ici un lexique. LB, ça veut dire lymphocyte B. LBM, ça veut dire lymphocyte mémoire. Puis on a les plasmocytes, ce sont les lymphocytes productrices des anticorps. Très bien. Donc, la première question, c'est analyser le document. Ça veut dire, quoi? Les étapes qui la voie humorale. Donc, vous avez le document. Combien d'étapes nous avons ici? 6 étapes. C'est-à-dire الخطوات باش l'anticorps كيقضي على l'antigène. La première étape c'est quoi? ملي تيدخل l'antigène ديالنا une bactérie ولا un virus كيما بغا يكون لو كور اش كيوقع؟ لا فاغوزيتوز كتجي تقضي عليه. هاد لا فاغوزيتوز ما كتقدرش. شكون اللي تيجي لو سيستيم امونيتير بواحد حاجه اخرى اللي هي هاد لا ريبونس امونيتير humorale. كيجيو واحد لي لانفوسيت بي. Les lymphocytes B spécifiques de l'antigène. Donc, عندنا في الكور ديالنا بزاف ديال هاد الانواع ديال لي لانفوسيت. داكور. بي كل لانفوسيت وعندها هاد الشكل هذا اللي كنشوفوه هنا في الفوق سو فورم دو ايغريك. داكور. نشوفوا شكون هو. دونك كل لانفوسيت عندها شكل مختلف. داكور. الا كانوا عندنا مثلا دي مليون ديال لي بكتيري في لو ميليو كل واحد والشكل ديالو، حتى حنا في الكور كاين عندنا دي مليون ديال هاد لي لانفوسيت كل واحد والشكل ديالها هنا كيفاش كتعرف على لونتيجين. دونك ملي تيدخل لونتيجين تتشوفوا هاد لو بوين روج. داكور. في لونتيجين كتجي هاد لانفوسيت بي كتلصق في هاد لونتيجين. داكور. علاش؟ لحقاش هاد الخضر هذا اللي داير بحال ايغريك جاي نيشان مع هذيك لي بوين نوار على شكل مثلث. الا دخل واحد لونتيجين عنده هاد لي بوين على شكل نصف دائره غتكون عندنا تجي عاوتاني واحد لانفوسيت بحال هادي ولكن ما تكونش عندها هذا مثلث، غتكون على شكل نصف دائره باش تلصق فيه. داكور. كتسمى سي اون لانفوسيت بي سبيسيفيك. دونك لي زيتاب دو لا ريبونس immunitaire à médiation humorale. اول حاجه اش كيوقع؟ لي لانفوسيت بي reconnaît spécifiquement l'antigène. دونك كيجيو لانفوسيت اللي كتجي مقاده مع هاد لونتيجين وكتلصق فيه. La fixation, أول حاجة. D'accord? Donc, ملي هاد لانفوسيت بي il reconnaît ملي كتعرف على لونتيجين اش كدير هاد لانفوسيت بي؟ Regardez. Il devient active. كترجع نشيطة. ملي كترجع نشيطة اش كيوقع لها؟
il se prolifère. Là, il se multiplie. Yani, تتكاثر. Donc la deuxième étape, LB devient active et se multiplie. Donc, تفيكسات على l'antigène, كترجع active ملي كتفيكسي عليه كترجع active وكتكاثر. D'accord? Se multiplie. Après la multiplication, اش كدير؟ Certains LB et lymphocyte B devient LB mémoire sensibilisé à cet antigène et d'autres se transforment en plasmocytes. Donc هاد LB ملي كتولي اكتيف كيتكاثروا من وحده كيخرجوا منها بزاف ديال لي لامفوسيت بي نفسها كينقسموا على دو وحدين كيوليو دي لامفوسيت بي ميموار خلايا مناعتيه ذاكره ميموار وحدين ils se transforment en plasmocytes. اش كيديروا لي plasmocytes? ils produisent quoi? Très bien, ils produisent les anticorps. Donc الخطوه الرابعه les plasmocytes sécrétant ou la libèrent تفرز des anticorps spécifiques à l'antigène pathogène. كتنتج les anticorps اللي كيجيو مع هادي. شوفوا معايا في الاول هاد لانفوسيت بي كان عندها هاد ايغريك بحالو فيه مثلث هنا لحقاش هادي فيها بوين اللي بحال مثلث باش تشد فيه. حتى لا بلاسموسيت كتنتج لي زونتيكور هادو هما لي زونتيكور اللي كيجيو يتفيكساو على هادي مقادين معاها. داكور دونك ملي هاد لي زونتيكور ils sont libérés par la plasmocyte اش كيديروا لونتيكور؟ لي زونتيكور سيكريتي نوتراليز كتجي كتفيكس على من؟ على هاد لي زونتيجين en formant un complexe immune antigène anticorps. اش كيدير هاد لو كومبلكس et les empêche de se déplacer. Donc la plasmocyte lorsqu'elle libère هاد les anticorps هاد les anticorps كيجيو كيتفيكساو على ماذا؟ على l'antigène على لا بكتيري. ملي كيتفيكسا تيكون عندنا l'antigène مع l'anticorps تيتسمى ان كومبلكس antigène anticorps مركب كيكون مركب مناعي يعني صعيب باش يتحل. ومن بعد ملي هاد لي زونتيكور تيفيكسيو لونتيجين شكون اللي كتجي لا فاغوسيتوز هذيك الاولى اللي ما قدرتش تاكل هادو كيجيو هاد لي سيلول فاغوسيتير اش كيديروا دابا تيوليو ساهلين عليها وتيديروا لهم لا ديجيستيون. هادو هما لي زيتاب كيفاش لو سيستيم ايمونيتير تيدير واحد لا ريبونس اللي هي هومورال. شكون اللي كيدير هاد لا ريبونس هومورال؟ ce sont les lymphocytes B. Donc la question, déduisez le nom des cellules protectrices des anticorps. شكون اللي كينتج les anticorps؟ هما les plasmocytes. C'est quoi les plasmocytes? C'est un type de lymphocyte B. الخلايا اللي تيقضيو على les antigènes ملي ما كتنجحش لا فاغوسيتوز هما les lymphocytes B. Donc كيجيو les lymphocytes تيلصقوا على l'antigène تيوليو اكتيف. ملي تيوليو اكتيف تيتكاثروا se multiplier. ملي كيتكاثروا وحدين تيرجعوا الى بي ميموار غنشوفوا شكون هو لو رول ديالهم وحدين تيترانسفورميو البلاسموسيت. اش كيديروا لي بلاسموسيت الليبر تتنتج تتبرودوي لي زونتيكور. هاد لي زونتيكور كيجيو كيتفيكساو على لونتيجين. ملي كيتفيكساو على لونتيجين كيشكلوا واحد ان كومبلكس اللي هو انتيجين انتيكور. ومن بعد كتجي لي فاغوسيت هذوك الخلايا الاولين تيجيو تيديروا لا فاغوسيتوز وتيقضيو على l'antigène. D'accord? Donc il a jeté هادشي كياخد بزاف ديال الوقت. Donc conclusion, la défense acquise au spécifique fait intervenir des cellules spécifiques. Lorsque la phagocytose elle est insuffisante pour digérer l'antigène, ما كتقدرش تقضي عليه شكون اللي كيجي la réponse immunitaire spécifique à voie humorale. اش كيديروا؟ تيجيو لي لانفوسيت بي qui reconnaît l'antigène كتعرف بعدا l'antigène. Puis, il devient actif. Lorsqu'il devient actif, il se prolifère. Ça veut dire que ça il se multiplie. Le nombre les LB, se transforme en plasmocytes. Les plasmocytes sécrètent des anticorps, tu fais des anticorps spécifiques. Qu'est-ce qu'on a ça avec l'antigène? D'accord? Il est spécifique à la reconnaître d'un antigène. Il a l'antigène واحد ماشي هاد لي زونتيكور لا غادي يتعرفوا لا غادي يقضيو عليه لا خاص عاوتاني يجيو وحدين يلبيو وحدين اخرين ويتعرفوا عليه وديفين اكتيف بوي يتكاثروا وحدين ينقسموا وحدين يتحولوا للبلاسموسيت وحدين يتحولوا ل بي ميموار عاد كيقضيو عليه. اش كيديروا لي زونتيكور؟
فيكس لونتيجين، تيشدو لونتيجين وما كيتحركش. ملي كيشدوه تيكونوا لنا واحد كومبلكس انتيجين انتيكور، وهذا لو كومبلكس كتجي لا فاغوسيتوز وكتقضي عليه. داكور، شكون اللي كيقضي عليه؟ لي فاغوسيت، ولا سميناهم لي ماكروفاج، ولا سميناهم لي بولينيكوليير. سي ان تيب دي غلوبول بلون. حتى هاد لي لانفوسيت بي سي ان تيب دي غلوبول بلون. داكور، وحدين كيتحولوا، قلنا ملي كيتكاثروا وحدين كيتحولوا لي ال بي ميموار. اش كيديروا ال بي ميموار؟ غارد لو سوفونير دان اجون باثوجين. داكور، دونك ملي كيجيو ال بي كيتكاثروا وكينقسموا، وحدين كيتحولوا لبلازموسيت وحدين كيتحولوا ل بي ميموار. دونك ملي غادي نقضيو على لونتيجين مره اخرى، داك الشخص عاود جاه لو ميم انتيجين، نفس البكتيريا اللي جاتو في الاول. ماشي لو كور ديالنا غيجي عاوتاني يتعرف عليه ويولي اكتيف، لا، كيجيو ديريكت هادو لحقاش عقلوا عليه ال بي ميموار. اش كيديروا؟ garde le souvenir d'un agent pathogène. Si cet antigène infecte une nouvelle fois, ملي نفس l'antigène كيضرب مره اخرى لو كور ديالنا، la réponse engendrée sera beaucoup plus rapide. دونك ماشي هاد المره لا ريبونس كتكون سريعه لحقاش عقلنا عليه. هي شكون اللي كيعقل عليه؟ ال بي ميموار. D'accord? Très bien. Puis, on va expliquer les caractéristiques de la réponse humorale. مميزات ديال هاد الريبونس باش كتميز. Pour savoir, toujours un exercice. On prend un cheval a été vacciné 2 fois à suite par anatoxine tétanique et une anatoxine diphthérique. Les résultats sont engendrés dans les graphiques suivants. L'anatoxine هي سمين تما ابطال القدره الممرضه. هي واحد لا بكتيري ولكن ما كتمرضش. داكور، حيدنا ليها القدره على التمريض. دونك شحال من انجيكسيون درنا فاكسيني؟ درنا ليه الفاكسان 2 فوا. داكور، تري بيان. واحد الحقنه درنا ليه لاناتوكسين تيتانيك، يعني واحد البكتيريا ديال التيتانيك ما كتمرضش، والثانيه درنا ليه لاناتوكسين ديفتيريك. تري بيان. à l'aide d'un tableau, comparer la réponse immunitaire, ça veut dire ce qu'il y a tableau, il y a la vitesse et la quantité dans les deux injections, 1 à 2. Puis pourquoi la réaction était rapide après la deuxième injection? Et c'est définissez qu'est-ce que la mémoire immunitaire. Très bien. Donc, les réponses. Léon 0. Dernière la première injection. Dialmen. Choumaïa. Hadlon c'est violet, يعني كنهضروا على التيتانيك، وهذه اللي بلو بلو لا ديفتيري. تري بيان. دونك في اليوم الاول جينا لذاك لو شوفال ودرنا ليه لانجيكسيون ديال لاناتوكسين تيتانيك، يعني ديال واحد لا بكتيريا ما كتمرضش. دونك اشنو لاحظنا؟ حتى اليوم يقدر يكون هنا لو 5 جو بداو لي زونتيكور. هيا كنهضروا على لي زونتيكور، بداو لا كونتيتي دو زونتيكور ال اوغمونت، بداو كيتنتجوا مع مرور الايام حتى وصلوا اليوم جو بونس 12 ولا 11 هنا، وبداو تينقصوا لي زونتيكور. من بعد رجعوا ستابل. داكور، مجينا اليوم لو جور 29 ولا 30. دونك شنو درنا؟ درنا لا دوزيام انجيكسيون، درنا ليه لا دوزيام فوا، درنا ليه الحقنه الثانيه اللي فيها لا بكتيري ديال التيتانيك. دونك شنو لاحظنا هنا؟ عاوتاني لي زونتيكور بداو لا برودكسيون ديالهم، لا كونتيتي ديالهم بدات تترتفع. داكور، حتى وصلت هنا وبدات كتنقص. داكور، تري بيان. بوي ابري حتى لو جور اللي هو 36 جور، اليوم 36، جبنا داك لا شوفال ودرنا ليه لانجيكسيون ديال ماشي هاد المره ديال تيتانيك، درنا ديال لا ديفتيري، واحد بكتيريا واحده اخرى. ولاحظنا بانه بقى شويه عاد بداو لي زونتيكور كيتنتجوا عاوتاني. داكور، تري بيان. دونك قال لي في لا كيستيون خصني كومباري ياك اونتر ما بين لا بروميير انجيكسيون ولا دوزيام انجيكسيون من حيث لا فيتاس ديال لا ريبونس ولا كونتيتي دي زونتيكور. دونك تنهضروا على لا بروميير اي لا دوزيام انجيكسيون. دونك في لانجيكسيون 1 ملي ضربنا ليه لانجيكسيون 1 لا ريبونس واش بانت في البلاصه في النهار الاول؟ نو، استغرقت كومبيان 6 ديال الايام، 6 جور عاد بدات لي زونتيكور كيتنتجوا. دونك سي اون ريبونس اللي هي لونت. داكور،
ضربناها في اليوم 0 حتى ل5 ايام عاد بداو لي زونتيكور كيتنتجوا. دونك واحد لا ريبونس لا. مي في لانجيكسيون 2 في اليوم الثاني ضربنا ليه هاد الحقنه في لو جور 30 ولا 29. شنو لاحظنا تو سويت ما سارقوش بزاف ديال الايام نهار ولا واشنو وقع هاد لي زونتيكور بداو كيتنتجوا في البلاصه. دونك سي اون ريبونس اللي هي رابيد. تري بيان. نمشيو لا كونتيتي دي زونتيكور يعني شحال الكميه ديال لي زونتيكور تنتجات. في لا بروميير انجيكسيون بداو لي زونتيكور في l'augmentation حتى وصلوا شحال à peu près de des anticorps ont unité arbitraire 10 ديال لي زونتيكور. très bien. اما في لا دوزيام انجيكسيون بداو لي زونتيكور تيتنجوا حتى وصلوا شحال لا كونتيتي ديالهم وصلت à peu près de 1000 anticorps ont unité arbitraire. donc في la première injection شحال anticorps تنتج c'est une faible production des anticorps. اما في la deuxième injection une grande production d'anticorps. هذه هي la comparaison. Puis la deuxième question, pourquoi la réaction a été rapide après la deuxième injection? علاش في la première injection ملي ضربنا ليه هذيك الحقنه واحد 5 ايام عاد وقعت la production des anticorps. mais في la deuxième injection ضربناها في le jour 29 tout de suite بدات la production des anticorps اللي يقضيو لنا على هاد لا بكتيري. دونك علاش في la deuxième réaction وقعت لنا la production rapide. شنو قلنا؟ nous avons dit que la réaction a été rapide après la deuxième injection car l'organisme se rappelle de premier contact avec l'antigène et il produit plus d'anticorps rapidement. c'est la mémoire immunitaire. ذاكرة مناعاتية. نرجعوا باش نشرحوا. ملي ضربنا حنا لا بروميير انجيكسيون ضربنا ليه هاد لا بكتيري لونتيجين اش كيدير الجسم؟ كتجي لا فاغوسيتوز ما كتقضيش عليه عاد تيجيو لي زونتيكور. دونك هاد المده كامله اللي سرقات 5 ايام جوج بقات ديك المده شنو كتجي لي لانفوسيت بي كتعرف على هادي بوي كتولي اكتيف عاد تتكاثر سو ملتيبلي وكتنقسم لدو. وحدين كيتحولوا ل بي ميموار والوحدين كيتحولوا لماذا؟ لي بلاسموسيت. هاد لي بلاسموسيت تينتجوا لي زونتيكور. دونك فوقاش نتجوا لي زونتيكور حتى داز هادشي كامل اللي قلنا. دونك سرقوا واحد المده اللي هي 5 جور عاد بداو لا برودكسيون دي زونتيكور. بوي ملي جينا لا دوزيام انجيكسيون ضربنا ليهم شنو ضربنا لو شوفوال ضربنا ليه هاد اللي فيها لا ناتروكسين تيتانيك لا دوزيام فوا. شنو وقع؟ ماشي عاوتاني غادي يجيو لي لانفوسيت بي ويتعرفوا على هاد لا تيتانيك واكتيفي وملتيبليو. نو لحقاش في الاول ملي ضربنا ليه لا بروميير انجيكسيون واحد لا كونتيتي ديال لي لانفوسيت بي تحولات لبلاسموسيت وواحدين بقاو على شكل ذاكره مناعاتيه ال بي ميموار. دونك ملي غادي نضربوا ليه هاد لا بكتيري لا دوزيام فوا غادي يجي مباشره غادي يجيو دوك ال بي ميموار اللي عقلوا عليه قبيلات. ملي غادي يجيو غادي ينتجوا في البلاصه دي زونتيكور اللي يقضيو عليه. دونك هذا هو لو رول ديال ال بي ميموار. هي تترجع لا ريبونس رابيد لحقاش كاين بعض المرات دي بكتيري ولا دي ميكروب هاد الوقيته اللي كيستغل اللي كياخذها لو كور باش ينتج لي زونتيكور اللي يقضيو عليه كيستغل هذاك لو ميكروب وكيتكاثر دغيا وكيكوز لا مالادي ربما يكوز لا مور ديال داك لا بيرسون. داكور. دونك هنا تيجي الدور ديال لا دوزيام انجيكسيون ملي تيضرب واحد الفيروس ولا واحد الميكروب واحد الشخص كيستغل الوقت باش ينتج لي زونتيكور. ملي غادي يضربوا مره اخرى ما غاديش يستغل الوقت غيجيو مباشره دوك لي ال بي ميموار وكيقضيو عليه كينتجوا ليه لي زونتيكور ويقضيو عليه. داكور. دونك لا كيستيون définissez qu'est-ce que la mémoire immunitaire. Donc je connais d'abord la mémoire. La mémoire immunitaire, c'est la capacité du système immunitaire à reconnaître rapidement et spécifiquement un antigène que le corps a déjà rencontré et à déclencher une réponse immunitaire rapide. La mémoire immunitaire fait un juge de l'houij. La première chose, il y a la capacité, le qudra, ديال le système immunitaire de reconnaître rapidement et spécifiquement l'antigène que le corps a déjà reconnu. يعني لو كور ملي المره الاولى تخليه واحد الفيروس ولا واحد الميكروب تعقل عليه. كيفاش كيعقل عليه؟ لي لانفوسيت بي ميموار.
ملي غادي نضربو مرة أخرى هاد لو سيستيم شنو كيولي كابابل لا كاباسيتي باش يتعرف غابيدمون اي سبيسيفيكمون على هاد لونتيجين وملي كيتعرف عليه اش كيدير ديكلونش اون ريبونس immunitaire رابيد كيجيب لنا واحد لا ريبونس اللي هي رابيد داكور تري بيان دونك حنا دابا تنهضروا على لقاح كورونا هذا هو باش كيخدم لقاح كورونا تيضربوا لك واحد الفيروس اللي هو ما كيمرضش الهدف ديالهم هما هذاك لو كور ديالك كيجي يتعرف على هاد لقاح كورونا سي ان فيروس اللي هو اناتوكسي ما كيمرضش دونك لو كور ديالك ملي كيشوف داك الجسم تيصحاب واش كورونا اش كيدير الجسم كيمشي يقلب ليه على ينتج ليه ديك لي لانفوسيت بي اللي كتعرف عليه واكتيفا وكتكاثر وحدين تيمشيو يقضيو عليه وحدين تيجلسوا على شكل مناعه ذاكره ميموار ملي غادي يضربك واحد الفيروس ديال المعقول ديال كورونا شنو يوقع كيجيو مباشره هادو لي ميموار وكيتعرفوا عليه بسرعه وكينتجوا ليه لي زونتيكور اللي يقضوا عليه في بلاصه ما كيخليو ليهش الوقت باش يتكاثر ويعطينا اون مالادي دونك هذه هي لو برينسيپ ديال لا ميموار immunitaire شنو هو الهدف ديالها تكون عندنا اون ريبونس رابيد اي سبيسيفيك très bien conclusion la réponse immunitaire à médiation humorale est caractérisée par la réponse immunitaire اللي spécifique هذه ما كتخدمش ماشي اي ميكروب تجي تقضي عليه لا كتسنى حتى الا ما قضاتش عليه لا فاغوسيتوز عاد كتجي هي دونك لي سبيسيفيك ماشي كتقضي على تو لي ميكروب اللي عندنا في لا ناتور نو سبيسيفيك بوي سي اون ريبونس immunitaire acquise مكتسبه كيفاش مكتسبه تيكتسبوها مع لو طون داكور بحال دابا حنا لقاح كورونا تنعطيو اللقاح باش يكتسب هذه المناعه تري بيان كوا دوت سي اون ريبونس immunitaire تارديف غير فوريه يعني تاخذ لو طون ديالها ماشي غابيدمون ماشي تيدخل لي ميكروب ولا لونتيجين وما كتقضيش عليه لا فاغوسيتوز كيجيو نيت هما في البلاصه نو تاخذ واحد لو طون شفنا لو طون اللي كتاخذ راه قلنا كتعرف عليه كتولي اكتيف سو ملتيبلي سو ترانسفورم اون بلازموسيت عاد هاد لي بلازموسيت كيعطيونا لي زونتيكور كيجيو يتفيكساو على لونتيجين كيشكلوا واحد لو كومبلكس اللي هو انتيجين انتيكور عاد كتجي لا فاغوسيتوز وكتقضي عليهم بهاد لا موين دونك يكون ان طون تارديف بوي بريزونس دو ميموار immunitaire هادي عندها ذاكره راه شفنا بلي هاد لي لانفوسيت بي ملي كيتكاثروا وحدين تيتحولوا لميموار تيتحولوا لميموار immunitaire مره اخرى ملي يدخل نفس الميكروب غيجيو هاد الميموار يقضوا عليه في البلاصه ما تسناوش عاوتاني يتعرفوا عليه داكور تري بيان دونك لا ديرنيير شوز elle fait intervenir les lymphocytes B شكون اللي كيدير لنا هاد la réponse humorale ce sont les lymphocytes B اش كيديروا ils sécrètent des anticorps كيفاش كيقضيو هاد لي lymphocytes على لي لونتيجين par les anticorps اش كيديروا لي anticorps ils neutralisent لونتيجين كيتفيكسيو على لونتيجين وتيديروا ابطال المفعول ديالو وكيجي لي فاغوسيت وتيديروا لا فاغوسيتوز وتنقضيو على داك لونتيجين داكور تري بيان دونك هذه هي لو ريزومي ديال لا فوا humorale لا فيديو بروشين غادي نهضروا على لا ريبونس immunitaire à médiation cellulaire الجسم عاوتاني يقدر يدخل بهاد العمليه ديال سيلولير داكور je vous remercie pour votre attention n'oubliez pas de partager la vidéo avec vos amis الا ما فهمتيش عاود الفيديو مره اخرى ودير تلخيص وكتب وغادي تفهم ان شاء الله si vous avez des questions vous pouvez les mettre dans les commentaires je suis là toujours pour vous aider donc à la séance prochaine Inch'Allah.